السلام عليكم. لو انت مبرمج وبقالك سنة او سنتين او حتى 5 سنين، غالبا انت بنيت مشاريع لناس كتير جدا وفريلانس، تطبيقات او مواقع او داشبورد وانظمة حجز وسي ار ام وغيره. بس السؤال المهم، امتى هتبني مشروعك؟ امتى هتبنيه؟ مشروعك انت اللي هتجني منه فلوس هتبنيه امتى؟ فريلانس يعني تبيع وقتك مقابل فلوس مرة واحدة. ساس تبني اصل بيبيع نفسه بشكل متكرر. انا بتكلم عن مشروع برمجي صغير تحل بيه مشكلة حقيقية وتبيعه لاكتر من عميل باشتراك شهري. النهاردة او في الفيديو ده بالتحديد جاي اكلمك ازاي تفكر انك تبني مشروعك انت اللي يجيب لك دخل متكرر. الفرق بقى ما بين الفريلانس والساس. الساس ايه هو كلمة ساس اصلا؟ ساس يعني سوفت وير از ا سيرفيس، هو برنامج ولكن كخدمة بتتباع بشكل متكرر لعملاء كتير. يعني لو افترضنا في الفريلانس بتبيع وقتك مرة واحدة، عميل واحد، تسليم العميل وقتك وبيدفع مرة واحدة، ولكن العميل مازال هو واحد اللي اتعاملت معاه، ومشروع واحد والدخل مرتبط بالوقت اللي انت اشتغلت فيه بالمشروع. ولكن في الساس هو منتج واحد بتبيعه لعدة عملاء والدخل متكرر. تمام، سواء كان باشتراك او انك انت بتبيع خلاص الخدمة مرة واحدة. ولكن اللي انا اكلمك النهارده جاي اكلمك عليه النهارده هو الاشتراك، السبسكريبشن. فلو افترضنا ان احنا عندنا برودكت واحد اهو بيخدم عميل معين في نيش معين، سواء كان مدرسة، مطعم، مقهى، شركة، ايا كان، فانت مش بتبيع كود، انت بتبني اصل رقمي. تحذير مهم جاي اكلمك عنه، الدخل من اول كده في الساس مش باسف من اول يوم، مش هيكون فعال معاك من اول مره. الفكره هنا ان احنا مش دايما من اول مره هيجي لنا الفلوس هنا مش نايمه من اول يوم، هو اصل محتاج بناء وتشغيل ودعم. فلازم أن تكون عندك العقليه دي من البدايه كده عشان خاطر ايه، نكون على نور. بس انت اللي انت هتعمله دلوقتي هتلاقيه بعدين ان شاء الله. في البدايه انت محتاج تحلل وتبني وتجرب ويحصل دعم وتعديل وتسويق ومبيعات وخدمه عملاء. احنا هنمشي الفيسز كده اكيد، يعني زي ما احنا عارفين دلوقتي، احنا مقتنعين بكده. فاول حاجه بنعمل بيلد، بعد كده هنعمل لانش للمشروع، هنشتغل سبورتنج عليه، هنحسن نطور، وبعد كده ننمو بقى في الاخر البيزنس اللي احنا جايين نتكلم عليه. فالتحول من شغل بالساعة لدخل متكرر، كل ساعة شغل بتساوي فلوس، لكن نظام شغال وعملاء متكررين ده هيساوي الدخل المتكرر اللي احنا جايين عليه. وكأنك فتحت شركة وفيها دخل على طول، في فلوس دخل على طول. فهو مش باسيف انكم، مش دخل فعال من اول يوم، لكن ريكيورنج ريفينيو اللي هو قابل للنمو، دخل متكرر قابل للنمو وللتوسع. فبعد كده اكبر غلطة بقى ممكن تقع فيها في البداية ونحاول نتجنبها بقدر الامكان، واللي جاي اكلمك عنها النهارده، وهي انك انت في المايكرو ساس اللي انت هنبني بيه، احنا سميناها دلوقتي مايكرو ساس، حاجه صغيره نبدا بيها وبعد كده نكبر فيها ونتوسع زي ما احنا اتكلمنا. فتبدا بفكره ضخمه في البدايه، دي الغلطه اللي انت ممكن تقع فيها. فالفكره عندنا من انك انت تجني فلوس متكرره، انك تبدأ صغير بس بيحل مشكلة حقيقية بتواجه الناس او هي ألم لكتير من الناس. ففكرة انك تبدأ بشكل كبير كده وكأنك شايل عبء كبير جدا على ظهرك وانت ماشي، لا. مثلا يجي لك حد يقول لك انا عايز ابني اوبر، فيسبوك، اي ار بي، وانت اصلا لسه لوحدك، يعني هتعملها ازاي؟ فمنتج صغير ومركز، اطلاق اسرع وقيمه حقيقيه، مركز على مشكله واحده، حل واضح، اطلاق سريع، قيمه حقيقيه. انما الفكره الضخمه هتلاقي نفسك مريت بقى حته حاجات كده، شويه حاجات كده، تعقيدات، وقت اطول، مفيش اطلاق، مستخدمين ممكن ما يكونش فيه في الاول، محتاج انك انت ترهق نفسك شويه في التسويق وهكذا. فالفكره او النصيحه، ابدا صغير بس بمشكله حقيقيه، مش مطلوب 100 ميزه، مطلوب حل واحد مؤلم لشريحه محدده جدا. طيب اخترت خلاص، انا فكرت وكده، عايز بقى اختار النيش او الجمهور اللي انا هستهدفه، اللي هو المكانه فين. مش لكل الناس، احنا لازم نختار نيش واضح من البدايه. ما ينفعش مثلا اروح انا هقول مثلا من البدايه كده هعمل مثلا زي فيسبوك يخدم كل العالم او يخدم كل المصريين او ايا كان. لا، احنا هنحدد، هنعمل تحديد كده بسيط عشان نقدر ايه احنا نوصل للعملاء بتاعتنا بشكل مرتب ومنظم ومستهدف جدا. فواضح نيش من البدايه واضح. هنعمل نظام للمطاعم الصغيره اللي بتستقبل اوردرات من واتساب. فالفكره هنا، هل انا اروح استهدف الشركات بتاعت المطاعم؟ لا. طب اروح استخدم المطاعم اللي لسه فاتحه جديد او القديمه في السوق؟ برضو لا. طب المطاعم الصغيره؟ هنا بقى اصبحت المطاعم الصغيره دي هي اللي ما عندهاش وضوح شويه في السيستم عندها. فاحنا بدل ما المطاعم دي بتتعامل مع الواتساب وان هي تستقبل، لا، احنا هنعمل لهم كده سيستم بسيط كده بيحل المشكله دي عندهم.
السيستم ده ايه مثلا، وليكن هو الاستقبال الاوردرات عندهم في السي ار ام بسيط او ايا كان. امثله على نيش ناجحه، مثلا نيش ناجحه سي ار ام بسيط لفريق سيلز في المدارس، يركز على احتياج محدد في بيئه محدده. ما رحتش قلت لا انا هشوف نيش لشركه عندها مدارس، لا انا هنركز مدرسه واحده فريق سيلز سي ار ام بسيط ليهم. فنظام اشتراكات غذائيه لشركه الوجبات الصحيه، شوف يعني احنا برضو خصصنا اشتراكات غذائيه لشركه وجبات صحيه اصغر، مش ما قلتش شركات مطاعم، برضو نفس الكلام. داشبورد طبيه صغيره لاداره الحجوزات والمتابعات، ده لاداره العيادات والمواعيد المتابعه. فالفكره هنا نيش واضح من البدايه، وما يكونش نيش كبير جدا عشان خاطر ايه ما تشتتش. فكره عامه جدا، هعمل نظام لاداره الشركات، ده غلط، ده انت كده بتشتت نفسك من البدايه. بعد كده انت تقدر انك تتوسع، ما ينفعش تيجي تبدا من الاول تقول انا هستهدف ناس كتير وكبيره وكده. فكل ما النيش يبقى اوضح، التسويق اسهل والمنتج اسهل، والعميل يفهم القيمه بسرعه. والعميل اللي انت قاعد تبنيه النهارده لو انت قعدت تكبر واحده واحده معاه، هيكبر واحده واحده معاك برضه. ازاي بقى؟ خلاص انت وصلت وعرفت المكانه، وعايز بقى تعرف اذا كانت الفكره بتاعتك دي تستاهل ولا لا. اول حاجه، المشكله اللي انت قاعد تستهدفها او الحل بتاع المشكله اللي انت قاعد تستهدفها، هل المشكله دي متكرره؟ اسال نفسك الاسئله دي. العميل بيقابلها كل يوم او كل اسبوع؟ ده رقم واحد. العميل مستعد انه يدفع في حل المشكله دي؟ يعني ما تجيش تفكر في فكرة كبيرة جدا وبتستهدف العميل اللي هو الفي اي بي او العميل القليل جدا او ما عندوش استعداد انه يدفع. المشكلة بتكلفة وقت او فلوس او عملاء، تمام؟ فالعميل مستعد يدفع للحل اللي انت هتقدمه. فاسأل نفسك نفس الموضوع برضو، اسأل نفسك نفس الأسئلة. هل الحل أبسط من الموجود؟ يعني أنا بشوف برضو المنافسين اللي عندي، وبحط مياه تنافسية للسيستم أو للفكرة أو للساس اللي أنا قاعد بعمله، وبحط مياه تنافسية. هل الحل اللي عندي ده أوضح وأسرع وأسهل للفئة معينة اللي أنا بستهدفها؟ تعال نشوف مثال. مطعم صغير مش بيحتاج اي ار بي ضخم، ولكن محتاج مثلا منيو الكتروني، اداره اسعار، استقبال اوردرات. هنا الحل بسيط يكسب. لو فكره عدت الاختبارات الثلاثه دي، غالبا تستاهل انك تبدا فيها. فانت تسال نفسك هل الفكره دي بتحل مشكله؟ لو جينا طبقنا المشكله دي متكرره، في مطاعم كتير وعندها كده كده كل يوم اوردرات، ده طبيعي. المنيو المطعم ده فعلا ممكن يدفع؟ اكيد. الحل اللي انت بتقدمه ده بسيط، ابسط من موجود، تبدا تدرس بقى ممكن منافسينك وقتها، او ممكن ما تكونش محتاج تدرس منافسينك، ممكن تستعين ببعض المطاعم وقتها وتسالهم. بعد كده دراسه حاله الميكروسيس للمطعم عامه، كده هناخد فكره عامه يعني. نظام بسيط للمطاعم الصغيره، يعني دراسه حاله كده. احنا مش هنبدا فودكس، مش هنبدا طلبات، مش هنبدا اي ار بي ضخم. الهدف منتج صغير مفهوم قابل للبيع. فالمطعم هنا بيضيف المنيو، خلاص المطعم اهو ضاف المنيو، بيعدل الاسعار، بيضيف صور الاصناف، يفتح اللينك المنيو ويختار الاصناف، والطلب بيتبعت للمطعم، والمطعم يشوف الطلبات في لوحة التحكم. ممكن الطلب يتبعت واتساب كمان. فالنسخة الاولى الام في بتاعتك هي ادارة المنيو، اضافة اقسام والاصناف بسهولة، وبتعدل الاسعار، وبتحط صور للاصناف، واستقبل اوردرات، ولوحة تحكم وبلاش واتساب. بس كده، بس كده زي الفل. ابدأ كده وشوف. بعد كده ممكن نزود بقى في التطور والتوسع بقى، ممكن نزود ايه؟ كوبونات، تقارير، طباعة، مخزون، اشتراكات، تحليل للطلبات بالاي اي. البداية لازم أن تكون صغيرة، وبعدها اكبر بثقة، اكبر بثقة وانت عارف انك انت واقف على ارض صلبة. حل واضح لمشكلة حقيقية، واطلاق اسرع، وفرصة بيع اسرع كمان. ف الفكرة من الدراسة دي هي كان مثال يوصل لك الفكرة. اقل نسخة قابلة للبيع في الام في بي هي مش نسخة ناقصة، هي نسخة، أقل نسخة تبيع فعليا، أو تبيع قيمة، تشغل الدنيا أو تحل المشكلة اللي بيقابلها الناس في حتة معينة مصغرة جدا جدا ومحددة. فحل بسيط، قيمة واضحة، يستخدم ويدفع ويدفع فيه من أول يوم. فالفكرة هنا ضروري لإثبات القيمة والبيع must have، مهم لكنه ليس ضروريا الآن should have، مهم لاحقا لكن ليس الآن later. فالفكره من الاول انت تشوف المهم جدا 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 وتنفذه. في مثال المطاعم الام في بي ممكن يكون حساب للمطعم، لوحه تحكم، اداره منيو، رابط عام للمنيو، استقبال طلبات، اشعارات للمطاعم، خطه اشتراكات بسيطه. مش لازم في البدايه
تطبيق موبايل ونظام سائقين وابلكيشن سائقين ومخزون متقدم ومحاسبة واي اي كبير ومالتي برانش وانتجريشنز كتير وهكذا. لا، احنا بنبدأ من الاول صغيرين ب MVP لتحديد مشكلة وحلها. ابدأ بحاجة يقدر العميل يستخدمها ويدفعها، يدفع مقابلها. خلاص حددنا الفكرة وحددنا كل حاجة وظبطنا التحديدات بتاعتنا والنيش والام في بي هيطلع فيه ايه وايه وايه وايه. هل من البداية حاسس إن المشروع بتاعي ممكن ينجح، فممكن أكون مجهّز حالي إنه يكون multi tenancy؟ ممكن. فالسر التقني هنا عندك إن هو ممكن يكون multi tenancy، وأنا مش هاتكلم كتير في موضوع الmulti tenancy ده، هتلاقي عندي على الchannel أنا شارح إيه multi tenancy عامةً، بس بشكل مختصر وسريع كده الmulti tenancy هو نظام بيخدم فروع متعددة ولكن ببيانات منعزلة. أنا شارح الموضوع ده على القناة عندي، ممكن تدخل على القناة تلاقيه يعني. فمهم ليه؟ تكلفة سيرفرات أقل، تحديث مرة واحدة، سوبر أدمن لكل العملاء، توسع أسرع، خطط وأسعار متعددة، منع تداخل البيانات. فالمالتي تننسي الصح نظام واحد زائد بيانات معزولة زائد نمو أسرع. دلوقتي بقى خلاص احنا عرفنا الساس وعرفنا كل حاجة، عايزين بقى نعرف الهيكل المقترح نشتغل ازاي. أول حاجة احنا عندنا سوبر أدمن، بعد كده التيننت ده اللي هو المستأجر، مطعم أو مدرسة أو عيادة أو شركة، وسواء بقى كان التيننت ده موجود بقى في دولة معينة أو في الدولة اللي أنا لسه فيها وهكذا. التيننت ده ليه مين؟ يوزرز، صلاحياتهم، البيلينج، الداشبورد، الاوديت اند لوك. بعد كده السوبر ادمن بيعمل ايه؟ بيشوف كل العملاء والاشتراكات والايرادات والاستخدامات. ده كده كده ده التيننت العميل نفسه، سواء كانت مدرسه او مطعم او مستشفى او ايا كان. واليوزر والرولز ده اللي صاحب الحساب والموظفين ومدير الفروع وهكذا. والبيلينج والداشبورد والاوديت اند لوك. لو بدات من الهيكل ده من الاول، مشروعك هيبقى قابل للنمو ان شاء الله. هيكل واضح، إدارة أسهل، توسع أسرع، منتج ساس محترف. كده لحد دلوقتي إحنا ماشيين زي الفل. التيك ستاك خلاص أنا اخترت كل حاجة وهبدأ أشتغل بقى. خلاص أنا هبدأ أشتغل دلوقتي وعايز بقى أشوف الستاكس اللي هشتغل بيها. لو أنت مبرمج مستقل يعني وعندك شوية معرفة، ماشي مفيش مشكلة. يعني ممكن تحاول تجتهد وتتعلم بعض الحاجات اللي ناقص عندك وتشتغل. مش شرط انك من اول يوم تبدأ بستاكس خارقة، ومش شرط من اول يوم ان الحاجة اللي انت هتعملها تكون بافضل حاجة، ومش شرط كمان من اول يوم من الحاجة اللي انت هتنفذها تكون عندك معرفة بيها كاملة وتكون كويسة والمنتج طالع بشكل كويس جدا. لا مش شرط. انت اطلع وجرب السوق وربنا هيكرمك ان شاء الله. فاختر ستاك تقدر تبني بيها بسرعة وتعرف تصلح مشاكل بسهولة. ولو افترضنا انك انت مثلا فول ستاك، فهتبدا فرونت اند نيكست جي اس او تيل ويند، وباك اند نوت جي اس او ايه لارافيل، او زي ما تحب الدوت نت او ايا كان على حسب انت ايه الستاكس بتاعتك. داتابيز، بوستجريس كيو ال او ستورج وديبلويمنت. انا هنا مش جاي اكلمك على الستاكس على قد انت كده كده مبرمج وهتكون عارف الستاك اللي هتبدا بيها، ولكن حبذا لو انتوا اتنين في الفريق مثلا او ثلاثه، او لو انت ما بتحبش انك تكون في شراكه مشروع مع حد، فعادي زي ما تحب. انا مش هتكلم في الموضوع ده، ان كده كده انت اكيد مبرمج وفاهم الموضوع ده، مش هيكون الموضوع قوي بالنسبه لك. تستخدم اي اي وفايب كودنج. طبعا الاي اي مش بديل لفهمك، هو تحت ادارتك، جونيور تيم تحت ادارتك انت اللي بتديره. فالاي اي يساعدك، يساعدك في الدوكيومنتيشن، في يونت تيست، في يو اي وداتابيز وسكيما وهكذا، ومعماريه وتصميم قاعده بيانات ومنطق وسينكينج وهكذا. فانا برضو مش جاي اكلمك في الحته دي قوي على قد ما انا متاكد انك انت هتكون فاهم الموضوع ده كويس جدا. تمام. ولكن حبيت اذكرها عشان خاطر تكون على البال. الاي اي عملي باستخدام ورك فلو جدا جدا، هيساعدك جدا في الورك فلو بتاع المشروع. هيبلان معاك، هيجنريت معاك كود او اي بي ايز او مايجريشنز، وهيريفيو معاك كود، وهيتست معاك، وهيريفاكتور كمان. ففعال هيساعدك جدا كده كده. خلاص احنا في عصر الاي اي دلوقتي، كلنا خلاص بقينا بنستخدم اي اي تقريبا بنسبة. فلو مشيت كده ممكن فعلا تخلص في اسابيع حاجة كانت تاخد شهور. لو اشتغلت عشوائي اي اي هيبني لك كود شكله حلو بس صيانته كارثة. فخلي بالك دايما وانت شغال مع الاي اي، مراجعة للكود، ريفاكتورنج بشكل دائم، تتاكد من الاركتكتشر والكلين كود، ده مهم جدا. بعد كده ازاي بقى؟ خلاص انت خلصت المشروع بقى والدنيا جميله وخلاص هتنطلق بقى، هتكسب ازاي؟ يعني جينا الحته بقى انك انت هتكسب. اول حاجه انت لازم تحسب تكلفه التشغيل والقيمه والسوق.
تحسب تكاليفك الأول، السيرفر رقم 1، قاعدة البيانات، الستورج، الاس ام اس واتساب، لو في بيمنت جيت واي، الدومين، المونترنج، السبورت تايم، الاي اي تولز. لازم تحسب الحسابات دي، وبعد كده تشوف ايرادات الاشتراكات وتكاليف التشغيل والربح الحقيقي. والربح الحقيقي طبعا ايه؟ بيساوي ايرادات الاشتراك ماينس تكاليف التشغيل. فالقيمه الحقيقيه هنا دلوقتي ايه؟ المنتج اللي بيقدم قيمه حقيقيه يستحق الاشتراك يوفر للمطعم موظف، يقلل ضياع له الطلبات، يزود الطلبات. فانت لما بتيجي تعمل ساس لازم يضيف قيمه حقيقيه، وليكن الافتراض ان هو يوفر للمطعم موظف، يقلل ضياع الطلبات، يزود الطلبات. مثلا مثال ربحي، مثلا تكلفة التشغيل لكل عميل 100 جنيه شهريا، سعر الاشتراك هو 500 جنيه شهريا مثلا، النتيجة هامش ربح ممتاز. فانت تكلفة التشغيل مثلا بتاعتك بعد التكلفة التشغيلية دي كلها حوالي 100 جنيه مثلا، سعر الاشتراك 500، فانت صافي الربح بتاعك كام؟ حوالي 400 او كده. لو افترضنا ان تكلفة التشغيل لكل عميل 80 جنيه شهريا وسعر الاشتراك 100 جنيه، المكسب انت هتكسبه هو مش مجزي قوي. فسعر صح، تربح بذكاء، وتكبر بثبات. نماذج التسعير بقى هتسعر ازاي؟ اكيد الساس اللي انت هتعمله هو هيكون ليفلز، تمام. فاول حاجه في تسعير مانثلي، ييرلي، اللي هو اشتراك سيت اب فيه او برسوم اعداد اول مره وتجهيز النظام، ويوسج بيست على حسب الاستخدام. في اكتر من طريقه تسعير، فمانثلي، ييرلي، سيت اب فيه، ويوسج بيست. فلو افترضنا ان احنا عندنا 3 خطط للاشتراك: البيزك، البرو، والبيزنس. فانت بتسعر على حسب بقى البيزنس بتاعك او الساس اللي انت عملته هو فيه فيتشرز ايه. فمثلا البيزك فيه فرع واحد، البرو مثلا فيه فروع متعدده، البيزنس تقارير، صلاحيات، اي فيتشر، دعم اعلى. وخلي بالك، ابدأ بخطة بسيطة والزمها واضح، يعني خليها تكون واضحة. اعرض القيمة مش بس السعر، خلي الفروق بين الخطط واضحة ومفهومة. ممكن تقدم فترة تجريبية مجانية، ودي يفضل بيها لو انت في البداية. حبذا لو انت في البداية. راجع الأسعار بانتظام حسب السوق والتكلفة. ما ينفعش مثلا يكون منافسك اللي لسه اللي بادئ بقاله سنين يكون سعره أقل منك اللي انت لسه بادئ من يومين. المهم العميل يفهم هو بيدفع مقابل ايه يعني. قيمة واضحة، تجربة ممتازة، نمو مستمر، ثقة واستمرارية. الإطلاق، دايما لما بنيجي نطلق المشروع بتاعنا دايما بيبقى عايزين الكمال، الكمال لله وحده كده كده. فاحنا مش هنستنى الكمال للمشروع بتاعنا، احنا نطلق لحد ما نلاقي نفسنا خلاص بنحل المشكلة اللي احنا محددينها بالظبط. فاطلاق مبكر، تعلم بسرعة، تحسين اسبوعي. اطلق وحسن، اطلق وحسن. وخد من اول 5 عملاء وكأنك قاعد تتعامل معاهم وكأنك شركائك. فيدباك، شوف الاستخدام بتاعهم، شوف النقاط اللي عانوا منها أثناء استخدام الساس بتاعك، والبرايسنج انسايت. فالمشكلة الشائعة دلوقتي تطوير طويل بدون إطلاق. سعي للكمال، دايما بتسعى ان المنتج بتاعك يبقى على أكمل وجه، نتيجة تأخير التعلم من السوق. ابدأ ب3 ل5 عملاء في الأول، شوف ملاحظاتهم، اعرف اللي بيستخدموه فعلا، اكتشف ما ينقصه المنتج بتاعك، اللي ناقص في المنتج عندك، اعرف اللي يمكنه الدفع مقابل اكتر. فالتسويق المبرمجين ما بتعتمدش على الكود فقط، يعني مش لازم من البدايه ان انا عشان اسوق اقول ده انا عامل منتج جامد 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 والكود مبني كده والاركتكتشر على اعلى مستوى عميل ما هو مش مبرمج عشان انت تيجي تكلمه عن الكود والاركتكتشر والتك تيم بتاعك قد ايه قوي والتكنولوجي والستاكس قد ايه جامده والكلام ده كله. لا، هو الماركتنج اهم حاجه عندي. الماركتنج لو انت عامل حاجه سيئه جدا والماركتنج بتاعها للسما انت هتبيع، والعكس غير صحيح. تمام، لو انت عامل تيك جامد جدا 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 والتسويق بتاعه سيء انت مش هتبيع. فلازم من بدايه كده ماركتنج وسيلز ممتاز. الفكره غلط، ابني منتج جامد الناس هتيجي لوحدها، وده غالبا ما بيحصلش. تمام. فلازم طبعا لينكد ان، فيديوهات، رسائل، لاندنج بيج، ديمو، كيس ستادي، عرض سعر، تريل، وهكذا. فالمعادله الصح ايه؟ منتج جيد، وصول للعميل، عرض واضح، فرصه بيع اعلى. من البدايه كده. طب انا استهدف ازاي؟ لو احنا مثلا عملنا مشروع مطاعم
وما عرفتش أوصل للمطعم أو ولا عندي فلوس حتى ممكن إن أنا أسوّق حتى دلوقتي أو أعمل تسويق إلكتروني وهكذا. ممكن أحاول أنزل على أرض الواقع أتواصل مع المطاعم وأروح لهم بنفسي وأعرض عليهم demo أو free trial أو أي حاجة من الحاجات دي، وإن شاء الله هتلاقي إنها بتجيب معاك يعني. نفس الكلام في المدارس أو العيادات أو أيًا كان الbusiness بتاعك بيخدم مين. ف جاي بقى أكلمك إزاي بقى تبدأ تنفذ خلال 30 يوم المشروع بتاعك. تعالَ، الأسبوع الأول أول حاجة إحنا بعد ما اختار النيش اللي هو المكانة اللي إحنا هنحط فيها المشروع بتاعنا. كلم 10 عملاء، اسألهم عن المشكلة، اكتب feature أساسية، ارسم wireframe. ده الأسبوع الأول إنك أنت بتدرس إيه؟ السوق والمكانة اللي أنت هتحط فيها المشروع بتاعك. الأسبوع التاني خلاص بدأت حددت النيش وحددت المشروع وحددت الفكرة وشُفت الstacks وكل الكلام اللي إحنا اتكلمنا عنه فوق دلوقتي. ابدأ بقى ابني القوس والtenant system والdashboard والCRUD الأساسي، وبعد كده الأسبوع التالت الflow وإنشاء الmenu. إحنا كل ده بنتكلم مثلًا عن نظام المطعم يعني، وصفحة وإشعارات واختبار المنتج داخليًا. وفي الأسبوع الرابع أو الأخير لو افترضنا إن المشروع مثلًا بيتنفذ في 4 أسابيع يعني، جهّز الlanding page للbusiness بتاعك والdemo وشغّل pilot مع أول عميل وصلّح المشاكل وحدد السعر واطلب أول اشتراك. فالنتيجة بعد 30 يوم إن شاء الله لو افترضنا المشروع هيخلص في 30 يوم، نيش واضح، prototype جاهز، pilot شغال، أول بيع محتمل. مش شرط إنك تطلب منتج عالمي في 30 يوم، لكن تقدر تطلّع prototype قابل للتجربة والبيع الأولى في أول 30 يوم مثلًا. أخطاء قاتلة بقى لازمًا تبعد عنها، يعني تخلّي بالك، يعني وأنت قاعد دلوقتي خلاص حددت النجاح والدنيا جميلة وزي الفل، بس ما خدتش بالك من بعض الأخطاء. الأول خطأ إنك تبني من غير ما تكلم عملاء. تاني خطأ إنك بتبني feature كتير قبل ما تبيع، وده اللي إحنا اتكلمنا عنه فوق، هو تحديد الMVP من البداية. تستخدم AI من غير مراجعة، من غير ما تراجع وراه. تهمل الsecurity، ممكن الbusiness بتاعك يفيرل فيحصل فيه ثغرات، فناس تدخل لا قدر الله يعمل حاجة، ثغرة والّا حاجة. تعمل لكل عميل نسخة منفصلة، وده اللي إحنا اتكلمنا عنه multi tenancy. تسعّر رخيص جدًا وتغرق في الدعم، يبقى بتحرق سوق وتقعد تغرق في الدعم، اللي هو بدل ما كنت بتتعاقد مثلًا مع 10 عملاء بسعر محترم جدًا، لأ تتعاقد مع 100 بسعر قليل، فتقعد تغرق في الدعم مع إيه ال100 دول كل شوية واحد يكلمك. تركّز على الكود وتنسى التسويق، وده اتكلمنا عنه فوق. المشروع كله في دماغك من غير documentation، ودي أهم مشكلة ممكن تُقع فيها حرفيًا. شوف أنا باقول لك أهم مشكلة، يعني لازمًا ما تُقعش فيها، إنك أنت دايمًا المشروع بتاعك ما لوش documentation، مش عارف أنت راسك من رجليك رايح فين وجاي منين، وكل حاجة في دماغك already أنا فاكرها، وفي الغالب ممكن تسقّط حاجات. ما تعملش backup، دي من ضمن المشاكل برضه ممكن تُقع فيها، إنك كل شوية شغال ما تعملش backup ومشروعك شغال ما فيش backup لآخر نسخة snapshot مش عارف للسيرفر وهكذا. ما تحسبش تكلفة التشغيل، ما هو دي برضه من ضمن المشاكل. كده عشان تعرف تسعّر الاشتراكات بتاعتك إنك تحسب تكلفة التشغيل. المشروع مش كود فقط، المشروع منتج وتشغيل وعميل ودعم وتطوير مستمر، لذلك هو اسمه مشروع. كل ما تتجنب الأخطاء دي فرص نجاحك مشروع هتكبر بإذن الله. فالخاتمة، ابني مشروعك حتى لو صغير. niche، problem، MVP، AI تستخدمه معاك join your team يعني، وتطلق وتشوف آراء العملا وتكبر وتحسّن وتكبر وتنمو. فابدأ صغير، اختار نيش واضح، حل مشكلة حقيقية، ابني MVP قابل للبيع، استخدم AI بذكاء، ابني multi tenant من البداية لو هتبيع أكتر من عميل، اطلق بدري، ما تقعدش تصبر لحد الكمال، اسمع من العملاء، حسّن المنتج باستمرار، وسعّر بناءً على القيمة. الفكرة المهمة اللي إحنا جايين نتكلم عنها النهارده، وهي دي اللي أنت أكيد وصلت لك من البداية في أول الفيديو. الfreelance مش بيدّيك فلوس مقابل وقتك، قصدي الfreelance بيدّيك فلوس مقابل وقتك بس وبيسكت وشكرًا والسلام عليكم. لكن المنتج الصح واللي هو إمتى هتبني مشروعك أنت، لكن المنتج الصح ممكن يبني لك أصل يكبر معاك ويدخّل لك دخل متكرر. فشاركنا في التعليقات لو أنت وصلت لحد هنا، إيه أكبر أول micro SaaS ممكن تبدأ تبنيه من خبرتك الحالية. وبس كده الفيديو خلص والسلام عليكم.